احنا خيبة امل بالمواطنين وبالشعب العراقي سبب هاي السنوات الفاتت، يعني 18 سنة ما شافوا كل مبادرة لا من خدمات، لا من تعيينات للشباب، لا من تعمير اسكان، يعني سكني، مجمعات سكنيه. يعني هواية اكو قصور. يعني هسه انتظروا، احنا شياع السوداني انسان نزيه، انسان متكامل، انسان معروف شخصيه، يعني احنا شو نقول، ما حد يمثله. يعني احنا نقول ننطيه الصبر والمجال. شوفوا انتم ايش راح، لا تنتقذونه ببدايته، شوفوا ايش راح يبدر من عنده، يعني ايش راح بلكت راح يكون، يعني يوفر طلبات ان شاء الله المواطنين والشباب، ويصير تغييرات ان شاء الله باذن الله. يعني الانسان لا ينتقذ ولا يبقى على انتقاذه، بلكي اكو تغيير. نقول يعني احنا نبارك الشياع السوداني، انسان متكامل، وحاني كلش احترمه طبعا، انسان معروف، شخصية مهمه، وكان على الرعاية الاجتماعيه، كان هواية ينطي حقوق الناس طبعا، يعني انسان متكامل. يعني احنا شو ننتظر؟ ننتظر، احنا ما نريد اختلاف سياسي ولا صراع، نريد شوية يعني الهسه حاليا البرلمان يهدأ ويعني يصبر، بلكت اكو نقول يعني شلون نقول احنا غير تعطونا مجال للشياع حتى يشوفون شلون مبادرته.